السلام عليكم، مرحبا بكم في لعبه جديده. اليوم نخدموا لعبه نتاع خرطوم الفيل والدوائر. انا رسمت هنايا هذا الرسمه، هذه المجسم هذايا هنا في الكرتون، نقصوا ونرجع، يعني تقدروا تكبروا وتصغروا كما حبيتوا. كما راكم تشوفوا هاني قصيت هذا الوجه، عندي هذايا الاشكال هذوما، قصيت هكذايا زوج طراف وهكذايا زوج طراف. ما عندهمش ثاني نقيس هذا الخرطوم هذايا، دوك تشوفوا نلصقوهم في بعضهم باش يعطيونا شويه سمك. ما عندهمش قياس، تقدروا تقصوا هذا النوع. لا هنايا هذا زايد، دوك نشوفوا علاه. هذا الوسطاني جا صغير هكا، وهذا هكا، باش كي نحط هنايا الخرطوم نتاع الفيل يوقف هكذايا ويعاونني. هنايا في النص ونستنى عليه حتى يشيح. هنا شوفوا كي درت هاد البلاصات هذوما عدلتهم هكذايا، يقعد هاد الخرطوم هذايا واقف. بقاو شويه نديروا العينين، قصيت هذا ورقبوا برك ندير لهم هكذايا برك. تقدروا تخليوه بدون اضافات، تقدروا تزوقوه كيما حبيتوا. انا هاني رسمت وبعد هي مجرد اضافه برك. هكذايا. وكان هذا هو الفيل او راس الفيل. عندي هاد الدوائر هذوما قصيتهم من الكرتون عادي، قصيتهم بالكيتور هكذايا. تقصوا الرقم اللي بغيتوه اكيد، ويبعدوا الولاد ليه ويشاليوه ويجي هنا. دوك نشوفوا اللعبه. كيما راكم تشوفوا هنايا انا هذا الراس هذا لصقته غير بالسكوتش برك، يعني تلصقوه غير في الحيط بسكوتش. وها هي الاخر. هنايا هكذايا. والله الواحد يلعب خير من الولاد. طاحت، شتو كي نبعدو هيا قطع. وهكذا تستمر اللعبه. كانت لعبه خرطوم الفيل.